عليكم. في هاد الحصة ان شاء الله غنحاول نخدم معكم تتمة التطبيق ديال الصورة تبادلية صنتو تاع الجروب. دابا نخدمو واحد التطبيق ان ابليكاسيون ديال واحد الجروب صنتو ليا. دابا التطبيق اش كيقول؟ قالك هل سمحوا لي، كيقول لك انجز التطبيق اش كيقول لك انجز جدول لي زد على 3 زد مزودة بقانون تركيب داخلي بلس و زد على 6 زد مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. عفوا لا، هنا بلس قالك أجهزة الجداول. وفي السؤال باء، هذا هو السؤال الألف، هذا واحد ألف. السؤال باء قالك استنتج أن زد على 3 زد مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس و زد على 6 زد مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس زمرتان تبادليتان. دابا السؤال واحد اخر، سؤال جوج الف. قالك انجز جدولي زد على 3 زد مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب و زد على 6 زد مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. قالك في السؤال باء قالك استنتج بنية كل، يعني اون ديدوغ لا ستركتور، بنية كل من زد على 3 زد مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب و زد على 6 زد مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. نبداو حنا بركة الله في جاوب واحد الف. صنتو لي جدولين، نبداو بهاد الجدولات، نسبقو هاد الجدول هذا هو الاول ونعطيوه هاد الجدولات. صنتو لي دابا شنو غنديرو؟ سمحوا لي غنديرو لدينا، غتكتبو هاد رسميكم دابا على هاد الجدول هذا وهاد الجدولات. لدينا هاي زد على 3 زد هي المجموعة اللي كتكتب على شكل 0 بار 1 بار 2 بار. علاش؟ لحقاش قاعدة زد على ان زد راه هي المجموعة اللي كتكتب على شكل 0 بار 1 بار الى اخر توصل ان ناقص 1 بار، تتوصل ان ناقص 1 بار، تتوصل هاد ان ناقص 1 بار، يعني 3 ناقص 1 هي 2 بار. هاد درتوها في لاريتميتيك تاقي، هاد دابا هادي درتوها في لاريتميتيك. مجموعة زد على ان زد هي المجموعة اللي كتكتب على هاد الشكل تاقي. لو حنا نحاول نكملو هادشي، درت لدينا زد على 3 زد هي شنو غندير؟ غندير بحال هكا، غندير هنا جمع زعما كاين بلس هكا 0 بار 0 بار 1 بار 2 بار 1 بار 2 بار صافي. هاكا نبدا نعمر الطابق. تصلتو لي 0 زائد 0 هو 0 صغر من 3 إذا 0. 0 زائد 1 هو 1 بار. 0 زائد 2 بار هي 2 بار. 1 زائد 0 بار هي 1 بار. 1 زائد 1 بار هي 2 بار. 1 بار زائد 2 بار هي 3 بار. 3 بار كيف كتشوف كتساوي 3، ولكن هاد 3 بار كتلاحظوا شوفوا هاد 3 بار مكايناش في المجموعة هادي،
إذا 3 غتنقص منها هاد 3 هادي اش غتعطيك 0. 0 كاين في المجموع إذا 3 بار هي 0 بار. 2 زائد 0 هي 2 بار. 2 بار زائد 1 بار هي 3 بار، قلنا هي 0 بار. 2 بار زائد 2 بار هي 4 بار. 4 بار مكاينش في المجموعة هادي. إذا 4 اش غتنقص منها؟ غتنقص منها 3. 4 ناقص 3 هي 1، إذا غندير 1 بار. متفقين؟ دابا غندوزو لهاد الجدول هادا، زد على 6 زد نزود قانون التركيب الداخلي اللي هو الجبر. صادقو ساليت هاد الطابلو ندير هاد الطابلو تاعو. قبل غنديرو لدينا زد، سمحولي، زد على 6 زد مزودة بقاء صافي تساوي، خصني نحدد المجموع. هاي سمحولي، زد على 6 زد تساوي، خصني نحدد هاد المجموع، هي 0 بار، 1 بار، 2 بار، 3 بار، 4 بار، 5 بار. متفقين؟ غنرسم دابا الجدول. هاهو هنا ندير جمع وندير بحال هكا زائد، يعني هادي زائد هادي. هنا 0 بار، هنا الواحد بار، هنا 2 بار، هنا 3 بار، وهنا 4 بار، وهنا 5 بار. متفقين؟ هنا 0 بار عاوتاني، 1 بار، 2 بار، 3 بار، 4 بار، 5 بار. ها هو الطابق. دابا حنا غنحاول نعمرو هاد الطابلو هادا. دابا حنا غنحاول نعمرو هاد الطابلو هادا. تصنتو لي 0 زائد 0 قلنا 0 بار، 0 زائد 1 بار، 1 بار، عطاك هنا 2 بار، هنا 3 بار، هنا 4 بار، وهنا كذلك 5 بار. متفقين؟ 0 زائد 1، 1 بار زائد 0 هي 1 بار، هنا 2 بار، هنا 3 بار، هنا 4 بار، وهنا 5 بار. متفقين؟ 1 زائد 1 بار شحال؟ هي 2 بار. 2 بار باقا صغار من 6 بار، هاهي 2 بار. متفقين؟ 1 زائد 2، 1 بار زائد 2 بار هي 3 بار. 1 بار زائد 3 بار هي 4 بار. 1 بار زائد 4 بار هي 5 بار. 1 بار زائد 5 بار هي 6 بار. 6 مكايناش في هاد المجموعة، إذا 6 غنقص من هاد 6 غتعطيني 0، إذا هي 0 بار. بحال الموافقة بالترديد. متفقين؟ نفس القضية ندير هنا، جبار جبار في 1 بار هي جبار، جبار في جبار هي 4 بار، جبار زائد 3 بار، ولكن ماشي الضرب، عفوا سمحولي ماشي الضرب، راه الزائد، سمحولي راه عندي الزائد. هاتشوف جبار زائد 1 بار، عفوا ماشي الضرب، سمحولي راه الزائد. شوفوا جبار زائد 1 بار هي 3 بار، جبار زائد جبار هي 4 بار، جبار زائد 3 بار هي 5 بار، جبار زائد 4 بار هي 6 بار. 6 بار مكايناش في المجموعة هادي، يعني 6 ديال 6 بار. 6 بار مكاينش في المجموعة هادي، إذا 6 غنقص من هاد 6 غتجيني 0، ألوغ هادي غندير في بلاصتها 0 بار. جبار زائد 5 بار شحال؟ هي 7 بار. هاد 7 بار مكايناش في المجموعة، ألوغ 7 غنقص من 6 شحال غتجيني؟ هي 1، يعني هي 1 بار. متفقين؟ دابا 3 بار زائد 1 بار هي كذلك 4 بار. 3 بار زائد 2 بار هي 5 بار. 3 بار زائد 3 بار هي 6 بار. 6 بار كذلك مكايناش هنا، يعني 6 نقص من 6 تجيني 0 بار. 3 بار غنقص 3 بار غنزيد على 4 بار شحال غتجيني؟ غتجيني 7 بار. 7 بار نقص من 6 غتجيني 1 بار. 3 زائد 5 شحال؟ هي 8 بار. 3 بار هانتوما 3 بار زائد 5 بار، راه هي 3 زائد 5 الكل بار هي 8 بار.
8 بار مكاينش في المجموعة. الوغ 8 بار خاصني نقص من 6، شحال غتجيني؟ 8 بار غنقص من 6 شحال غتجيني؟ غتجيني 3، غتجيني 2 عفوا، غتجيني 2 بار. متفقين؟ 4 بار زائد 1 بار هي 5 بار. 4 بار زائد 5 بار، 4 بار زائد 5 بار. 4 بار شوف، سمحولي شوف، 4 بار زائد 1 بار هي 5 بار. 4 بار زائد 2 بار هي 6 بار. واش 6 بار كاين في المجموعة؟ لا، يعني 6 بار غنقص من 6 يصير واحد، هي 0 بار. دابا 4 بار زائد 3 بار هي شحال؟ هي 7 بار. 7 بار غنقص من 6 بار هي تعطيني 1 بار. 4 بار زائد 4 هي 8 بار. 8 بار مكايناش، 8 بار مكاينش في المجموعة، يعني 8 بار غنقص من 6 شحال غتجيني؟ غتجيني 2 بار. 4 بار زائد 5 بار شحال؟ هي 9 بار. 9 بار مكايناش هنا، يعني 9 بار غنقص من 6، 9 ناقص شحال؟ هي 3، يعني 3 بار. دابا 5 بار هادي كي قلت لكم دايره هي 5 بار. هاي 5 بار زائد 1 بار هي 6 بار. 6 بار مكاينش هنا، الوغ تجيني 0 بار. 5 بار زائد 2 بار، 5 بار زائد 2 بار هي 7 بار. 7 بار مكاينش هنا، 7 بار غنقص من 6 غتجيني 1 بار. 5 بار زائد 3 بار هي 8 بار. 8 بار مكايناش هنا، 8 بار غنعاود نقص من 6 شحال غتجيني؟ هي 2 بار. 5 بار غنزيد عليها 4 بار شحال غتجيني؟ هي كذلك 9 بار. هي كذلك 9 بار. بشويه راك تسمعي دابا. 9 تسنى، 9 بار كي قلنا، 9 بار غنقص من 6 شحال غتجيني؟ غتجيني 3 بار. 5 زائد 5 شحال؟ 5 زائد 5 هي 10 بار. 10 بار باقي كبر من مكاينش هنا، باقي كبر من 6. الو 10 بار غنقص من 6 شحال غتجيني؟ هي 4 بار. 10 حيد من 6 غتجيك 4. هاهي 4 بار. متفقين؟ ما عمرنا جوج جداول، من عمرناهم غندوزو السؤال باء. المهم غنفتح هاد السبورة باش نحاول يمكن نخدم لكم هاد التمرين هذا. قالك السؤال باء، قالك استنتج بنية زاد على 3 زد مزودة بقانون التركيب الداخلي. قالك استنتج، عفوا قالك استنتج زد على 3 زد مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو بليس و زد على 6 زد مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو بليس زمرتان تبادليتان. شنو غنقول؟ صنتو لكل مثلا إكس و إكغيك ينتميان إلى زد على 3 زد. واش إكس زائد إكغيك إكس بار زائد إكغيك بار، هادي إكس بار زائد إكغيك بار. عرفتي علاش درت إكس بار إكغيك بار؟ لحقاش عندك مجموع زد على 3 زد كتكون فيها 0 بار و 1 بار و 2 بار. واش كتساوي إكغيك بار زائد إكس بار؟ هادي سي لوجيك. ولا بغيت تحقق هاي واحد بار، هاي بغيت تحقق 1 بار زائد 1 بار. واش ماشي هي 1 بار زائد 1 بار؟ ولا 0 بار زائد 2 بار؟ واش ماشي هي 2 بار زائد 0 بار؟ هاي شوف 0 بار زائد 2 بار شحال طار؟ 2 بار. دابا بغيت تحققو، هاي شوف 2 بار زائد 0 بار، هاي 2 بار زائد 0 بار تعطيني 2 بار. 0 بار زائد 2 بار شحال طار؟ هاي 0 بار زائد 2 بار هي 2 بار. الوغ هادي كتساوي، الوغ خيالاتي غنستنتجو بلي هادي كتساوي هادي، هادي ولا دايره. غتقدر دير من خلال الجدول، غدير من خلال الجدول، من خلال جدول زد على 3 زد. متفقين؟ اشنو غنقولو اذا جمع تبادلي زد على 3 زد. متفقين؟
أنا نحاول نمسح هادشي. دابا بقى لنا خصنا نبينوه بلي جمع تجميع، بلي جمع يعني زائد تجميع. كي غنديرو غناخدو واحد 3 عناصر كاينين. يعني شنو غنديرو باش تبين ان جمع التجميع؟ غنحاول نكتب لكم القاعده. هاي لدينا غنحاول نديرو لدينا لكل اكس بار y بار زد بار كتنتمي لزد على 3 زد، واش اكس بار زائد y بار زائد زد بار واش ما كتساويش اكس بار زائد y بار زائد زد بار؟ جاوبوني واش ما كتساويش. هادي عفوا هادي سمحولي خصني ندير لنا او كاري، مابقاش عندي جوج وانا خصني ندير اس 3. غنتحققوا غناخدو واحد العناصر 3 العناصر ونتاكدوا. غناخدو واحد 3 العناصر، غناخدو مثلا اكس ناخدو هي واحد، إكغيك غناخدو اكس بار هي واحد بار، إكغيك بار مثلا هي 0 بار، و زد بار ناخدو مثلا هي جوج بار. عندك دابا زيرو، شويه ليك تصنتو عندكم الزيرو. شوف اكس بار هي واحد بار زائد قوس 0 بار زائد جوج بار اش تساوي؟ واحد بار هي واحد بار زائد 0 بار زائد جوج بار. هاي 0 بار زائد جوج بار هي جوج بار. واحد بار زائد جوج بار شحال؟ هاي واحد بار زائد جوج بار هي 0 بار. متفقين. وغنديرو عاوتاني هادي اكس بار هي واحد بار زائد إكغيك بار هي 0 بار زائد زد بار هي جوج بار. واحد بار زائد 0 بار هاي هي واحد بار زائد جوج بار. هاي واحد بار زائد جوج بار هي 0 بار. هادي اللي بغيت تحققوا منها. متفقين. هادي اللي بغيت تتاكدوا. متفقين. واصلا نتوما كتعرفوا بلي الجمع هذا كيشبه الجمع الاعتيادي. الجمع الاعتيادي كتعرفوا بلي هو تبادلي وهو في نفس الوقت تجميعي. يعني كنعرفوا بلي زد على ان زد مزوده بقانون تركيب داخلي اللي هو الجمع. اش قلنا في الفيديوهات السابقه؟ قلنا بلي القانون كيكون تبادلي وتجميعي. ما قلناش بلا لا ما قلتش لكم بلي زد على ان زد مزوده بقانون تركيب داخلي اللي هو الجمع كيكون تبادلي وتجميعي. قلنا دابا بقى لنا دابا كي درنا عنصر محايد. صنتو غنشوف فين هو العنصر الموحد بالنسبة لهاد القانون هذا. كيفاش العنصر الموحد خاصو يكون؟ يعني خاص تبين انه لكل اكس بار مثلا كينتمي زد على 3 زد il existe يعني بين وجود واحد او بار كينتمي زد على 3 زد تيل كو اكس بار زائد او بار خاصها تعطيني اكس بار. شي حاجة كتزيد لي شي حاجة كتبقى هي نفسها. شنو هي؟ 0 زائد 0 هي 0 بار، 1 زائد 0 بار هي 1 بار، جوج بار زائد 0 بار هي جوج بار. إذا فين هو العنصر المحايد؟ هو الزيرو بار. أصلا العنصر المحايد بالنسبة للجمع راه معروف هو الزيرو، ولكن ملي كتشوف عندك الزد على 3 زد كتقول هو الزيرو بار. عقلوا متفقين. دونك شنو غندير؟ غنديرو أجا فقط القاعدة كتبتها. غنديرو ملي غنسالينا غنديرو إذا بلس تجميعي. متفقين. غنديرو لدينا صفر بار هو العنصر، ولا نديرو لدينا زد على ولدينا عفوا بلس يقبل عنصر محايد في زد على 3 زد هو 0 بار. متفقين. قالنا دابا العنصر المماثل بلس يقبل المهم غنكتبها عنصر مماثل. داك العنصر خصني نحدو في زد على 3 زد. داك العنصر المماثل غنوريكم كيفاش تحدو. العنصر المماثل كتعرفوا هاد القاعدة. العنصر المماثل خص تبين انه لكل اكس كينتمي مثلا المجموعة زد على 3 خاص تبين انه لكل اكس كينتمي زد على 3 زد بين راه كاين واحد اكس بريم
ينتمي لزد على 3 زد، بحيث إكس زائد إكس بار زائد إكس بريم بار كتساوي أو، حيث أو هو العنصر المحايد بالنسبة إلى القانون الجمع. دابا عنصر المحايد عندنا هو الزيرو بار، ها الزيرو بار. متفقين. دابا شوية عليكم، دابا غتشوفو شحال عدد إكس تزيد عليه شي عدد غيعطيك زيرو بار. مثلا واحد بار، هاو واحد بار زائد جوج بار، واحد بار زائد جوج بار شنو كتساوي زيرو بار، وجوج بار زائد واحد بار شنو كتساوي زيرو بار. إذا هنا فين هو مماثل واحد بار هو جوج بار، ومماثل جوج بار هو واحد بار. أنا نشرح لكم بطريقة أخرى دابا، تصنتو بصح بعدا كاين السبورة باش نشرح لكم بطريقة أخرى. تصنتو دابا مماثل الجمع بالنسبة مماثل تاع الجمع شنو هو؟ كلشي كيعرف. قلنا مماثل الجمع هو مماثل واحد العنصر بالنسبة للجمع مماثل تاعو هو المقابل تاعو، يعني هو ناقص إكس. تاقي. ما بالنسبة للضرب هو واحد على إكس. صنتو مزيان. دابا قلنا سيدي صنتو مزيان. قلنا مماثل واحد العنصر إكس بالنسبة للجمع هو ناقص إكس. دابا فاش خدام في المجموعة زد على 3 زد، يعني اش خاصك دير؟ خاصك دير مماثل العنصر إكس بار هو ناقص إكس بار، هو العنصر ناقص إكس بار. علاش؟ حقاش بحال هكا قلت شرحت لك في خلال هادشي. جبد لي إكس بريم بار اش تولي؟ غتولي إكس بريم بار كتساوي ناقص إكس بار. هادي إلا بغيت تطبق القاعدة. أما إلا مبغيتش تطبق اش غتقول؟ كنعرف وسط المماثل، تصنتو كنعرف وسط المماثل تاع إكس بالنسبة للجمع هو ناقص إكس. إذا مماثل العنصر أدير مماثل العنصر إكس بالنسبة لهاد المجموعة زد على إن زد هو ناقص إكس بار. تصنتو أنا نقولكم تصنتو دابا مماثل العنصر إكس مماثل العنصر إكس بالنسبة للجمع في واحد المجموعة هو ناقص إكس، يعني هو المقابل تاعو بالنسبة للجمع. إذا مماثل العنصر إكس في المجموعة زد على 3 زد، كتشوف المجموعة عندك زد على 3 زد، كتقول ألوغ خصو يكون إكس بار. إذا مماثل العنصر إكس بار هو ناقص إكس بار. متفقين؟ اش غتقول؟ ولدينا بليس يقبل عنصر مماثل في زد على 3 زد. ولا تقدر تحيد هادي دير ولدينا مماثل العنصر إكس بار في زد على 3 زد هو ناقص إكس بار. كيفاش؟ مثلا خدينا مماثل جوج بار هو ناقص جوج بار. ناقص جوج بار مكايناش هنا في هاد المجموعة، ألو غاد ناقص جوج غتزيد على 3. ناقص جوج زائد 3 شحال؟ راه هي واحد، إذا كتساوي واحد بار. هادشي علاش درنا جوج بار مماثل تاع جوج بار راه هي واحد بار، مماثلة جوج بار راه هي واحد بار. عرفتي اش قبيله قلت لكم بلي المماثل تاع جوج بار هي واحد بار، ومماثل واحد بار هي جوج بار. نشوفو كذلك واحد بار، مماثل واحد بار هو ناقص واحد بار. ناقص واحد بار مكاينش في هاد المجموعة، إذا ناقص واحد بار غتزيد على 3 بار، غتزيد على 3 غتجيك هي جوج بار. إذا مماثل واحد بار هو جوج بار. هادشي اللي قلت لكم قبيله ملي كتبت لكم هنا القواعد، اللي كتبت لكم هنا وقلت لكم مماثل جوج بار هو واحد بار، ومماثل واحد بار هو جوج بار. متفقين؟ ملي كتبت لكم هاد بلي ما كتبت لكم هاد من خلال الجدول كتبت لكم جوج بار زائد واحد بار عطانا زيرو بار، و واحد بار زائد جوج بار عطاتنا زيرو بار. زيرو بار هو العنصر المحايد، حقاش خاص ضروري تحقق من العلاقة تاع إكس بار زائد إكس بريم بار كتساوي أو بار، بحيث أو هو العنصر المحايد. دابا أو عطانا هو زيرو، إذا غنديرو لنا زيرو بار. متفقين؟ دابا هنا درت زيرو بار، خاصك تقول عندي دابا شي عدد زائد شي عدد كيعطيني زيرو بار من خلال الجدول. هادشي جبتو من خلال الجدول.
متفقين. بما انني جبت من خلال الجدول اش كنستنتجو بلي مماثل 2 بار راه هو 1 بار، ومماثل 1 بار راه هو 2 بار. باش تتاكد هاد الطريقه اللي قلت لكم عاوتاني متفقين هو ناقص اكس بار. اذا جمع يقبل عنصر مماثل في زد على 3 زد صافي، وهو ناقص اكس بار. متفقين. غدير وبالتالي فإن زد على 3 زد مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الجمع زمرة تبادلية، حقاش قانون تبادلي. متفقين. دابا غندوز لهاد المجموعة هادي زد على 6 زد مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس. شنو غنقولو لدينا لكل اكس و إيكغيك ينتميان إلى زد على 6 زد أو كاري، عندنا اكس بار زائد إيكغيك بار اش غتساوي؟ غتساوي إيكغيك بار زائد اكس بار. متفقين. إذا بلس تبادلي في زد على 6 زد. متفقين. ديما قلنا الجمع تبادلي والتجميعي. ولدينا أيضا لكل إكس وإيكغيك وزد ينتميان إلى زد على 6 زد والثلاثة، عندنا إكس بار زائد إيكغيك بار زائد زد بار اش غتساوي؟ غادا تساوي إكس بار. شوفوا غادا تساوي إكس بار زائد إيكغيك بار زائد زد بار. إذا بلس تجميعي أيضا في زد على 6 زد، وعندنا بلس كيقبل عنصر محايد هو الزيرو. فهاد القانون بلس الو شنو نقولوا؟ بما انه تصنت دابا الجمع عنده عنصر محايد واش هو الزيرو، وبما انه عندك الزد عندك تخدم في المجموعه زد على 6 زد الوغ الزيرو بار هو العنصر المحايد، كتدخل لي ديك البار تا اش كدير؟ ولدينا بلس يقبل عنصر محايد هو صفر بار. علاش؟ لحقاش كيف كتشوف صفر زائد صفر هو واحد، صفر زائد صفر هو صفر، واحد زائد زيرو هو واحد، واحد بار زائد زيرو بار هو واحد بار، جوج بار زائد زيرو بار هي جوج بار، 3 بار زائد زيرو بار هي 3 بار. يعني كيف كتلاحظ؟ يعني كتلاحظ بلي الزيرو هو العنصر المحايد. حقاش بغيت تلقى العنصر المحايد بالنسبه للجمع خصك تبين ان اكس زائد او كتساوي اكس، خصك تقلب على او، انت كتعرف الزيرو هو العنصر المحايد بالنسبه للجمع، وتبع انك خدام في هذه المجموعه، اذا الزيرو بار هو العنصر المحايد في هذه المجموعه. متفقين. ولدينا مماثل العنصر اكس بالنسبه اكس بار بالنسبه لزد على 6 زد مزود بقانون تركيب داخلي اللي هو الجمع هو اش؟ هو ناقص اكس بار، هو المقابل. حقاش مماثل اكس بالنسبه للجمع هو ناقص اكس، ولكن مماثل اكس بار هو ناقص اكس بار. متفقين. غدير اذا زد على 6 زد مزوده بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس زمره تبادليه وها تساليتي. متفقين. بغيتي تاكد بلي المماثل تاع اكس بار هو ناقص اكس بار، خو جرب. غنجربو هاتا اكس بار ناخدو مثلا 3 بار. شنو مماثل 3 بار؟ هو ناقص 3 بار. ناقص 3 بار ما كايناش في المجموعه زايد على 6 زد، الوغ اش غدير؟ ناقص 3 بار غتزيد على 6 غتعطيك هي 3 بار، يعني 3 هاي 3. الوغ من خلال اش كتسنج؟ ان 3 زائد 3 بار راه هي 0. هاي 3 زائد 3 بار هي 0 بار. متفقين؟ عقلوا المماثل تاع عنصر اكس بار بالنسبه للمجموعه ديما كيكون هو ناقص اكس بار. متفقين. غنديرو بالتالي فان زد على 6 زد مزوده بقانون تركيب داخلي اللي هو الجمع زمره تبادليه صافي. متفقين.
هاد الحصه دي غنكون مكتفي معكم بهذا القدر هذا. في الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول نكمل معكم دوك جوج الاسئله اللي باقين، جوج الاسئله اللي باقا ليا. باقي لي خصني ندير جدول تاع عدد زد على 6 زد مزود مقارنه التركيب داخل الاول الضرب زد على 3 زد ونستنتج بنيه الزبره. في الحصه المقبله ان شاء الله غنديرها ان شاء الله. يلا نخليكم دابا في امان الله.